السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. رانا موالفين كي نديروا رسالة إلى جمال بلماضي يخرجوا ناس يقول لك كيما روح انت خدم في بلاصتو، روح انت. لا، انا مواطن جزائري مناصر للمنتخب الوطني الجزائري، ما كاش اللي يدخل روحو فيا. انا البارح كي تفرجت اسبانيا طليان، اي بوسكاس برك اللي عنده 33 عام، بنوريكم لعاب برك، يسمحوا لي نوريكم لعاب عنده 17 عام. حاجة شنو راكم نطلع حاجة يطلع يطلع عاودي، ها وين باك ما شفتوهش وانتم الصح ما تبغوش تشوفوه. ها ولا وين، ها ولا تاع البارسا هذا، راك تشوف 17 عام برك، 17. بوسكاس عنده 33 عام برك. ربحوا الطليان اول مرة، اسبانيا ربحت الطليان في طليان اول مرة، على حساب ما اظن، بالك مقدمه ولا بصح على حساب وليت نعرف ورواح. اول مرة شت اسبانيا ربحت الطليان وربحت بطل اوروبا. خاطش على l'entraîneur مارسيني ما بدلش، ما جابش، ما يجيبش. 7 هذه لازم ندو منها العبرة. انا نقول لك بالماضي، انا نقول لك بالماضي، خاطش انايا الحاجة اللي قلتها لك وراهي تصرى دروك. انا على بالي بلي هذا الاعلام الخبيث قال لك حبسوا عليه، ما ديروا عليه لا ضغوطات، ما تجيب لعاب، ما تذكروا له لعابه كيما بكري. تعرف بكري ولا تعرفوا 2014 2015 2013 كيف اللعاب هذاك ما نجيبوش، كيف اللعاب منا، كيف اللعابه ولاو يبانوا في ال troisième division quatrième division، يقول لك على ما تجيبهاش. عقلوا مليح. اليوم عندنا لعابه مستوى اول يعايروهم، سيخرجوا لك سيخرجوا لك. شرقي قال لكم انا فخور باش نلعب في بلد الام. قويري قال قعدوا غير تكذبوا نتوما، قعدوا بالعاني تحرشوا في الشعب. يا الشعب فاق بيكم، الشعب فاق بيكم وعارف الحقيقة، الشعب فاق بيكم وعارف الحقيقة. يجب عليك يا بالماضي، خاطش علاه بالماضي، انا نقول لك غدوه ان شاء الله مي تحصل يصرى لك كيما الكلب ما يكون يخرع، حاشاكم وحاشا قدركم. انا نقولها لك تولي كيما الكلب من يبغي يخرع، حاشاكم وحاشا قدركم. هذه باش يكون على بالكم وتسمحوا لي على هذه الكلمة. خاطش رايح بهذه، نقول لك ما نقولكش بهذه ليك، خاطش انت اللي تعيط لهم، ما همش يجوا وحدهم. سليماني ما راهش يجي وحده، بالعمري ما راهش يجي وحده، قديوره ما غاديش يجي وحده، انت اللي تعيط لهم. بهذه العقلية تاعك اليابسة اللي في راسك ما غاديش نروحوا بعيد. شو لا الشبيبة رجال les Allemands، شطلعوا les Allemands ولا شو اسبانيا شطلعت لك راه خويا. لازم لك تدي العبرة خويا. الناس توجد coupe du monde، خاطش عارفين المستوى. انت يا اللعابه تاعك انت كنت تلعبهم في contre النيجر نهار الجمعة نهار الثلاثاء ما ينجموش يريكيبيرو بالخف، راهم منتفخين ما ينجموش. نتحداك لعبهم بالجمعة وزيد لعبهم بالثلاثاء. لعابه وراك عارف انا كي نقول لعابه عارف لعبهم اللي عيطت لهم، ها لعبهم ما تمشيلكش. دير حسابك مي تروح ال coupe du monde، يا ودي coupe d'Afrique كل 3 ايام عندك match، coupe du monde كل 3 ايام عندك ماتش. مستوى ضغط كبير خويا، 1000 فولت 3000 فولت تضربك. انا راني نقول لك انا يا نبغي بلادي خويا، من حقي نقول لك، من حقي نقول لك شوف العبرة تاع اسبانيا. بوسكاس الكبير عنده 33 والاخرين كاع صغار، كاع شبيبة صغار. شوف كيفاش وين رسالنا، كيفاش ندو العبرة من اسبانيا ونضخ دماء جديدة للشباب. لا يوجد لا راموس لا قدور لا ولد قدور. راك تشوف كيفاش يعني وين وهذو ربحوا بطل اوروبا بهدفين مقابل هدف. ايطاليا خلات نفس اللاعبين اللي داو كاس اوروبا راهي تخلص، ويجب على جمال بلماضي ان يرجع حساباته ويأخذ العبرة من اسبانيا. اللاعب يعني اللاعب صاعد تاع برشلونة تاع وسط الميدان، لاعب اسمه غافي، وين عنده 17 عام. اول مرة اسبانيا تفوز على ايطاليا في بلدها، وتتوقف سلسلة انتصارات ايطاليا في 36 مباراة بدون هزيمة. راك تشوف كيفاش؟ لازم لك يا جمال بلماضي تدي الراي اللي يبكيك اليوم ويضحكك في التالية. ما تديش الراي اللي يضحكك نهار الاول ويبكيك مع التالية. راني نقول لك ونعاود لك فيها ودي. من التالي تبقى ود بلادي وما نبغيش عليك، انا الاول اللي نيف عليك، بصح شتايا لا كيما هاك الجزائر فوقك وفوقي، الجزائر راهي فوقك وفوقي. ما كان لا ود بلادي لا جاري لا ود عمي لا والو، الجزائر قبل كل شيء. باش ندخلها لك مليح في راسك، باش تدخل لك مليح كاش. انا ما عنديش هذيك تاع جاب Coupe d'Afrique من نهضروا يقول لك ما تنساو جاب لكم يا ودي 2019، رانا في 2000 داخلين 2022 صاحبي رانا داخلين 2022. 1990 فانيك جبنا Coupe d'Afrique، فانيك ما تسقاوش تنتقدوا ماجر، ما تنتقدوش ماجر، جاب لنا Coupe d'Afrique. حبسوا صايب، ما نزيدوش نهضروا على ماجر، حبس، ما ننتقدوش، خلوه يعاير يقول شابغه، خلوه جاب Coupe d'Afrique. يا ونحوس على الحاضر، نحوس على الحاضر دروك، ونحوس اش راه جاي. انا كي كنت في 2019 جمال بلماضي كنت غادي رايح تصنع فريق ثاني عالمي، مخليه réserve عالمي عالمي. كنت تبعت رايك اللي جيت به نهار الاول، كنت تبعت رايك اللي جيت به نهار الاول، كنت غادي تجيب فريق عالمي. mais كنت نقول لك جيب ضخ دماء جديدة. هذه ماشي انت كنت تقول باللي هذو يقعدوا وهذو عائلة ما نخربش فيها، ما تخربش فيها عائلة، انت تحكم، انت تجيب لي يطلع لك وتطرد لي يطلع لك، بصح تجيب لي يطلع لك وتطرد لي يطلع لك بالعدل، بالعدل، ماشي les complots. انت يا meilleur neuf راه في فرنسا ما جبتوش، وخلقتو لنا كذبه تاع هو دار عقد، كاش من هو دار عقد، والله ما كان، نتحداكم واحد ما كاش منها، ما كاش منها كاع، كذابين وحقارين، وتوقفوا مع الواقف برك. كنتو كاع تشيتو ديلور بوزلوف ديلور، واحد متصور هاك، واحد قاضب تمتم، واحد قاضب منا، واحد قاضب على فدلو هاك ديلور. لا ديلور هو راح les voyous ياه les crapules، نتوما هما les crapules، les diables، نتوما هما les diables، les vilains poissons، نتوما هما. غدوة ان شاء الله كاش حاجة يولي يخرا خرا خرا الكلب كاع تولوا تضحكوا عليه، كاع تولوا تضحكوا عليه وكاع تدوروا عليه. تخيلكم ليه في لسانكم. راه اسبانيا، راه اسبانيا اللعابه كي دايرين بويا كاس زعاقه. هذاك اللاعب هذاك milieu terrain عنده 17 عام برك، عنده 17. لإيطاليا ولاو يجروا موراه باش يقضبوها ولا ويراش. شوف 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 شوف، ولاو يجروا موراه، ولاو يجروا موراه باش يقضبوه. شوف l'âge واه، بصح l'âge. Bon كاش عنده 33 عام في وسط شبيبة كاع ما تنظرش، ما تنظرش، مش كيما نقولوا هنايا كاع منتفخين. بوركينا فاسو دخل لك زوج شبيبة صغار، واحد عنده 17، واحد عنده 19، غبنوك في ال milieu terrain، كلاونا كلاونا كلاونا. مالك؟ ها شويه، انت كاع مازال ما فقتش ولا؟ ها فيق فيق فيق.